ذات مرة كان هنالك رجل أعمال أمريكي يرتدي بدلة أنيقة يقف على رصيف قرية مكسيكية ساحلية صغيرة. بينما كان يراقب الأمواج المتلاطمة لفت انتباهه صوت محرك قارب يقترب من الشاطئ. عندها رست سفينة صغيرة تقل صيادا واحدا فقط داخل القارب الصغير، وكانت هناك عدة قوارب كبيرة تحمل سمكة التونة ذات الزعانف الصفراء. تسلل شعور بالفضول إلى قلب رجل الأعمال الأمريكي، فاقترب من القارب ليرى ما بداخله. أثنى الأمريكي على الصياد المكسيكي على جودة أسماكه، ممتدحا لونها الزاهي ورائحتها العطرة. سأله الأمريكي وهو يبتسم ابتسامة عريضة: كم من الوقت استغرقت في اصطيادها؟ أجاب المكسيكي بينما كان يرتب سمك التونة بدقة في قارب الصيد الصغير: قليلا من الوقت، لقد ابتسم الحظ لي اليوم فوجدت سمكة كبيرة عالقة في شباكي. ثم سأل الأمريكي وهو يراقب الصياد بحيرة: لماذا لا تبقى في الصيد لفترة أطول وتصطاد المزيد من الأسماك؟ رد الصياد المكسيكي وهو ينظر إلى الأمريكي بعينين هادئتين: أن لدي ما يكفي لإطعام أنا وعائلتي اليوم وتوفير حياة خالية من الهموم لنا. ولكن الأمريكي سأل بعد ذلك وهو يرفع حاجبيه: ماذا تفعل في بقية وقتك؟ قال الصياد المكسيكي بينما كان يمسح العرق عن جبينه: إنني أنام متأخرا في الصباح وأقضي بعض الوقت مع أطفالي، ألاعبهم وأقرأ لهم القصص، ثم آخذ قيلولة مع زوجتي ونستمتع بالهدوء معا، وفي المساء أتجول في القرية حيث ألتقي مع أصدقائي ونتبادل أطراف الحديث. لدي حياة كاملة ومليئة بالنشاط. شعر الأمريكي بالدهشة، فهو لم يتوقع أن يكون لدى صياد بسيط حياة مليئة بالرضا والسعادة. قال الأمريكي وهو ينظر إلى الصياد المكسيكي بنظرة ثاقبة: ألا تشعر بالملل من هذا الروتين اليومي؟ أنا أستاذ جامعي رفيع المستوى، وأعتقد أنني أستطيع مساعدتك. أجاب الصياد المكسيكي وهو يرفع حاجبيه بدهشة: كيف ذلك؟ قال الأمريكي: يجب عليك قضاء المزيد من الوقت في الصيد بدلاً من قضاء وقتك مع عائلتك وأصدقائك، وبالعائدات من صيدك يمكنك شراء قارب أكبر مما سيسمح لك باصطياد المزيد من الأسماك. وبالعائدات من القارب الأكبر يمكنك شراء عدة قوارب وتكوين أسطول من قوارب الصيد، وبدلاً من بيع صيدك إلى وسيط يمكنك بيعه مباشرة بالجملة للمستهلكين في نهاية المطاف، مما سيحقق لك أرباحاً أكبر. وبعدها يمكنك فتح مصنع العلب الخاص بك والتحكم في معالجة المنتج وتوزيعه بالطبع، ولكن ستحتاج إلى مغادرة قرية الصيد الساحلية الصغيرة هذه والانتقال إلى مدينة المكسيك، ثم لوس أنجلوس، وفي النهاية مدينة نيويورك، أين ستدير مشروعك المتوسع. سأل الصياد المكسيكي وهو يعبس تفكيره: لكن كم من الوقت سيستغرق كل هذا؟ أجاب الأمريكي وهو يربط شاربه بنظرة ثاقبة: من 15 إلى 20 عاماً من الجد والعمل الدؤوب. قال الصياد وهو يحك ذقنه: لكن ماذا بعد ذلك؟ ضحك السيد الأمريكي
وقال وهو يشعل سيجارة: هذا هو الجزء الأفضل. عندما يحين الوقت المناسب يمكنك الإعلان عن طرح عام أولي للاكتتاب العام وبيع أسهم شركتك علنيا. ستصبح ثريا جدا، ستجني الملايين والملايين. ما سيحققه الأمريكيون ببطء ستحققه أنت بسرعة. نظر الصياد المكسيكي إلى الأمريكي بعينين لامعتين، وتملكه شعور بالطموح. فكر في كل ما يمكنه تحقيقه: منزل كبير، سيارة فاخرة، حياة مليئة بالرفاهية. ولكن سرعان ما عاد إلى رشده وسأل الأمريكي: ثم ماذا بعد؟ رد الأمريكي وهو يبتسم ابتسامة عريضة: ثم ستتقاعد وتنتقل إلى قرية صيد ساحلية صغيرة، ستنام متأخرا وتصطاد الأسماك براحة، وتلعب قليلا مع أطفالك، وتأخذ قيلولة مع زوجتك، وتتنزه في القرية في المساء، حيث يمكنك احتساء الشاي مع أصدقائك. نظر الصياد المكسيكي إلى الأمريكي بصمت، يفكر في كلماته. لقد أدرك أن الأمريكي كان يتحدث عن حياته هو. فكر الصياد في سعادته البسيطة، وتساءل عما إذا كان يستحق التضحية بها من أجل تحقيق الثروة. في تلك اللحظة قرر الصياد المكسيكي أن السعادة الحقيقية لا تكمن في المال، بل في البساطة والعيش في وئام مع الطبيعة والعائلة والأصدقاء. شكر الصياد الأمريكي على نصيحته، وقرر أن يظل في قريته الصغيرة ويعيش حياة بسيطة مليئة بالسعادة. ترى في الحياة، في حياتك، ربما لا ترى مدى ثرائك في الوقت الحالي. ربما عندما تكبر وتشيب ستنظر إلى هذا الوقت من حياتك وتقول لنفسك أن تلك كانت أسعد سنوات حياتي. لذا لا تخرج للبحث عن الذهب عندما يكون الذهب هناك حيث أنت، ولكن ماذا لو لم تكن راض عن حياتك؟ ماذا لو كنت تشعر بالملل أو عدم الرضا؟ ماذا لو كنت تبحث عن شيء أكثر؟ قد يكون من الصعب معرفة ما تريده حقا في الحياة. قد تستغرق سنوات من التجارب والأخطاء للوصول إلى هناك، ولكن هناك شيء واحد مؤكد: السعادة لا تأتي من الخارج، السعادة تأتي من الداخل. لا يمكنك العثور على السعادة في وظيفة أو شريك أو ممتلكات. السعادة تأتي من الشعور بالرضا عن نفسك وحياتك، تأتي من العيش في وئام مع نفسك ومع الآخرين. السعادة رحلة وليست وجهة. ستكون هناك صعوبات على طول الطريق، ولكن إذا واصلت السعي ستجدها في النهاية. لا تنسى، الذهب موجود بالفعل حيث أنت. ابحث عنه في داخلك وستجده. ستكون هناك صعوبات على طول الطريق، ولكن إذا واصلت السعي ستجدها في النهاية. لا تنسى، الذهب موجود بالفعل حيث أنت. ابحث عنه